كاين protège lèvres parfumé؟ oui كاين protège lèvres parfumé حبيبتي، كاين عند les cosmétiques. واش سموهم ما على باليش، mais كاين حبيبتي، surtout المتزوجات. نقولوا راكي عزبه صغيرة نقولوا معليش اختي، اما المتزوجة يجي راجلك على خدعه حبيبتي، هم من داك وما ينقلبوا، من داك تجي فيهم على البطونه، ما عرفتش كاع كيفاش تشعل. ها خبرك كيما دير هنا. ها اختي، surtout المتزوجات والله شروهم. Du har inga kläder, du har inga kläder. Ja, den här för här. Du har inga kläder, mamma. Du ska få, du har inga kläder. Surtout المتزوجات يجي راجلك هكا على خدعه، والله يجي هكا راجلك على خدعه ولا لا انت تبهديله. على بالكم بلي الراجل اذا شم حاجة في الماما يشم ليها à vie يكرهها، والله العظيم لا à vie يكرهك. واش راكي طيبي؟ راني نطيب في البانكيك تاع الحوت، هو يتباع كي من هاك، هذا حوت اللي راني نحمي فيه. وزيدو ومع la sauce وبطاطا وصاي مغليه.